السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا الوصفة ديال الكريمات الحامض اللي كنعمرو بها لي طاخت ونعمرو بها الكيك ديال المول العجيب. خذوا معايا المقادير. عندنا حامضة محكوكة، عندنا 100 غرام ديال الزبدة، عندنا معلقة كبيرة عامرة مزيان ديال النشا، عندنا 3 البيضات، عندنا كاس ديال سنيده بطبيعه الحال كاس ديال العنبه باش كنعبرو، وعندنا كاس ديال الحامض. ها هو غناخدو دابا، تبعوا معايا. غناخد دابا القشره ديال الحامض، غنديرها في كاسرونه، وغناخد كاس ديال عصير الحامض حتى هما في كاسرونه، وغنشعل عليهم البوطه تيغلاو. تبعوا معايا مزيان البنات. انا خليت العصير ديال الحامض والقشره ديال الحامض كيغلى، وغناخد في اناء. غناخد هنا، غادي غندير الصفر ديال البيض. غنحتاج غير الاصفر ديال البيض، البيض ما نحتاجوش، غنحتاج غير الصفر. بسم الله. غنحتاجو غير الاصفر البيض. ثلاثة غنزيدو عليهم كاس ديال السنيده مزيان. سنيده غنحتاج عليهم النشا حتى هو معلقه كبيره مملوءه بالنشا. نحركهم مع بعضياتهم. تبعوا معايا الطريقه باش تصدق لكم هاد الكريمه ديال الحامض. خصني نحرك مزيان حتى يتخلط مزيان. هانتوما شتي تخلطات مزيان عندي هنايا. غنطلع على الحامض ديالي والقشره واش غلاو. ها هما دابا غلاو، ها هما موجودين. مني غلا ليا الحامض وغلات القشره ديالهم، غادي نصفي الحامض من القشره. غنشد كاسرونه اخرى وغنصفيه. هانتوما القشره صافي ما عندنا ما نديرو بها. ملي غلينا القشره مع الحامض القشره غنحيدوها. ها هي دي شتي صفيناها مزيان. هاد العصير ديال الحامض غنخويو بشويه بشويه في هنايا، نخويو بشويه بشويه حيت عندنا البيض. غنخويو غير بشويه بشويه باش البيض ما يطيبش لينا، باش ما يتجمعش. ندير بشويه بشويه ونحرك، ندير بشويه بشويه ونحرك. ها هي زوينه البنات الكريمه د الحامض، فنه غزاله. كتجي في لي طاخت، كتجي في لي كيك، كتجي في اي حاجه، كتجي زوينه. ها نتوما البنات نحرك نخوي ونحرك، نخوي ونحرك البنات. ها هي شتي هاهي زوينه هاد الكريمه د الحامض. ها هي دابا البنات مني حركناها هكا مزيان غنرجعوها للكاسرونه ديالتنا. مني حركنا الخليط هكا مزيان غنرجعوه فوق البوطه حتى يعقد، حتى يولي عاقد مزيان.
غيولي عاقد لينا مزيان. وغنزيدو عليه الزبده، غنزيدو عليه 100 غرام ديال الزبده. هانتوما كيف كتشوفوا. انا غنرجعها طيب. ها هما المكونات ديال الصلصه ديال الحامض، ها هي غادا طيب. مني غتعقد غنزيدو عليها 100 غرام ديال الزبده. البنات مني عقدت ليا الكريمه ديالتي، ها هي عقدت مزيان ولات عاقده. هانتوما كيف كتشوفوا. غنزيد عليها دابا هذيك 100 غرام ديال الزبده. هوب نزيد عليها ديك 100 غرام ديال الزبده وغنحركها مع التحراك. زوينه البنات هاد الكريمه د الحامض، غزاله. انا ما كتخطانيش من الدار، كنديرها في لي طاخت، كنديرها في اي حاجه اللي بغيت، في الكيك، في اي حاجه كنديرها. كيحماقوا على هاد الدراري، كتعجبهم. هكا مع التحركه البنات مزيان. حركي الزبده مزيان مع داك الخليط اللي عقاد لك. الصلصه ديال الحامض ها هي واجده. ملي تبرد ان شاء الله عمروا بها لي طاخت، عمروا بها الكيك ديالكم. ما تنساونيش من زر الاعجاب ومن تابوناو معايا في القناه، وخليو لي شي كومونتير. وان شاء الله مره اخرى ان شاء الله باذن الله في شي وصفه اخرى، يا كيك يا شي وصفه ديال الجميل. يلا الى اللقاء، مع السلامه.